سيده شرف. نعطيك واحد التوضيح في سيده، ديما بلاصتو كاين، وانت بفمك طلبتيني في واحد المهرجان وقلت لي خويا هذا خليني ندوز انا الاولى، الله يرضي عليك. علاش؟ حيت الا دزنا الاولى وبقيتي انت ما يبقاش الجمهور هنا. غير بهذه الطريقة هذه باش غتعرف بان عادل مسكين، عادل مسكين راه ولد الشعب، راه الانسان اللي غادي ما عندوش الحق. لا اختي، الاذواق لا تناقش، لان الانسان كاين اللي كيعجبو الصحراوي، كاين اللي كيعجبو الريغي، كاين اللي كيعجبو الريغبي، كاين اللي كيعجبو الشلحه، كل واش الاذواق، كل واحد عنده الذوق ديالو. انا واحد الانسان سمعتك الصحراوي انا غندير مزيان، انا قلت قدام العالم انا اللي غاس على دنيا باطمه، فهمتيني، وتقبليها. انا راه كنهضر معاك اخوك، انا راه خوك كنهضر معاك وما تقلقيش. انا دنيا باطمه فنانة معترف بها من عند الفنانين الواعرين العرب. كنعترف بديك السيدة وكنعترف بوحده اخرى اللي هي لطيفة رأفت. لطيفة رأفت المراة المغربية الفنانة اللي كتبقى الخالدات، هذيك السيدة كتبقى دائما عزيزه وغاليه. كذلك انت راه عزيزه ولكن صحراوي، راه كاين اختي، حنا راه صحراوي.